شكرا سيدة فاطمة. إذا نتمنى الأخت كريمة تكون سمعت الإجابة حتى ولو طولنا شوية عليها. الكروكي قالت المقادير مضبوطة. يعني الكروكي أنا تاعي ناجح 100% أختي ياسمينة. قالش قاطو الاستقلال تاع المحقن تاع الزمان. أنا نعطيك 6 بيضات راهم يديرولك حوالي برسك قريب 2 كيلو تاع كروكي. 6 بيضات كيعود الحجم تاعهم تاع 60 غرام. انا عندي 6 بيضات، عندي 2 كيسان سكر، عندي 3 تاع الزيت، 2 باكيات خميرة، ضيفي حوالي 50 غرام نتاع لا مايزينا وكمية نتاع الفارينة، مغرف تاع ماكلة نتاع ليكستري فاني. نشرح لك ونعاود نعطيك المقادير. انا عندي هذوك 6 بيضات، نضرب شوية هذوك 6 بيضات، نضيف لهم 2 كيسان نتاع السكر، نخدمهم مليح. بعدا كان اللي تعود عندها البيتخا حتى يزيد في الفوليم بزاف بالباتور ثاني، خلي حتى هذاك البيض يتبدل اللون تاعو. من بعد واش نزيد نضيف 3 كيسان الكاس اللي كيلتي به السكر تكيلي بيه الزيت. كما نقول لك انايا موش كاس كبير شوب كبير ولا كاس عادي تاع المناضه. نزيد نضيف انا هذوك 3 كيسان تاع الزيت نخدمهم مليح. من بعد واش نستعمل قليل من الفارينه وال100 غرام تاع لا مايزينا وال2 باكيات تاع الخميره والمغرف تاع القهوه نتاع ليكستري فاني. هذو كل نخلطهم مع بعضاهم ومن بعد نخلط من بعد نولي نحي. كان خدمت بالباتور راني ما باسكو ما نزيدش نكمل ندير العجينه يزيد لي الباتور تاعي. بالبيتخا ثاني نخدم شوي. من بعد نولي نجبد لاباط نتاع كيما دوكا نتاع المحقون ما تجيش شايحه، تجي مخوفه لاباط. بعد واش تستعملي ادهني لو بلاطو تاعك بشوي زيت، احكمي كان عندك كيما دوكا بالمحقون ولا الماشينه، خرجي ان بودان طويل. من بعد ولي ابرمي يجي كيما نقولوا حنايا مبروم مليح. من بعد تقولي واحد 4 ولا 5 سنتيمتر وقصي 5 سنتيمتر وقصي. من بعد واش تستعملي لو فور تاعك يكون درجة الحرارة 180. دائما لو فور تشعليه قبل ما تلوحي الحلوة نتاعك. كي تشوفيه ولا دوغي الكروكي راهو يقعد لك شهر، وكان بغيتي بليس واحد 3 شهور. نعم. وانت يقوم هذاك كيما نقولوا حنا الكروكي تاعك راه يقعد لك في القمه. نعم. شكرا سيده فاطمه يعطيك الصحه. في ايضا اخت طلبت البراج بنوع كوكو، ربما نحكي يعني البراج تاع انا مش يعني اول مره نسمع. هي وش عادي وشيها بينا نسمعوا الطريقه. تخلط هي ترحي شويه تاع لانوات كوكو وتلوحها في الغرس، تلوحها في السميد. بصح انا كاين اللي يحبوا نوات كوكو ترحيها. كاينه المقادير كيما دوكا. استعملي كيما دوكا هي نورمالمون 3 كيلات تاع سميد، انت ديري 2 كيلات ونص تاع سميد، نص ديروا نوات كوكو مرحين. وكاينين اخرين ما تحمروش شويه لا هكاك. وكاينين اخرين يديروا كميه تاع الغرس في بلاصه لا فارس، يديروا السميد 3 كيلات تاع سميد ودير كمية تاع الغرس. ومن بعد تولي تكمل تعجن بالزبدة بكل. دخل هذيك لانوات كوكو هذه ترحي تسخنها شوي تولي ماغون شوي وترحيها بودغ وديرها في الغرس يعطيها انقو تاع يعني هنا هي لها ان تختار يا ديروا في العجينة. هي ما كانش انا هاد الاخت ما كانش كيما ما نعرف. هي بالك بغات حنا نمدوا لها يعني صح. كل خطر كاينين اخرين تقعد هكا وعندهم افكار وكلها تولي تستعمل. بغيتي تستعمليه في الغرس ولا تستعمليه في العجينه هو يكون مرحي باش يحكم لك من في السميد ولا في الغرس يكون تاع الغرس. كيما نقولوا حنا حمصيه شويه وتاني ما تحمصيش في المقله، حمصيه في لو فور. كان استعملتيه في المقله يعطيك جو اخر. حطوا في الفور خير باش يقعد لو جو تاعو طبيعي. نعم. وطيب كيفاش بالنسبه للحبات نتاع البراج باش يجيوها
حنا سنا رانا نشوفوا باللي شتا ما كانش، يعني ربي سبحانه يحن علينا ان شاء الله ان شاء الله. يعني الحاله راهي ربيع على طول الايام، يعني اللي حبت دير البراج دير البراج. قلنا باش يجيو حومه السيده فاطمه هذيك ماشي كارف يكون ابيض وثاني كيما دوكا ثاني اللي باغيه دير. انا نشوف ساعات في المحلات وحبه براج يا قد اليد هو براجة صح. او كاين طابع تاع البراج باش يخرجوا الكامل يخرج هذاك كيما دوكا باش يجيوك دوغي. وكاينين اخرين تقول لك البراج نبسس هذيك العجين حتى الغدوه باش نستعملو ولا نقصو حتى الغدوه باش لا في هذيك تخدميه يعني لي زيتاب تاعو قد طيبي في هذيك اللحظه. انا كي نقري التلاميذ في هذيك اللحظه نطيبوا لهم نقولوا كيفاه البراج ثمثم. هو يعني 3 كيلات تاع سميد لا مارغارين ما تذوبيهاش. انا ننصح كل سيده خليها برك خليها هكاك كيما دوكا باش تعرفي الكيل. لا بواط تاع لا مارغارين العلبه تاع 500 غرام هذيك ال 500 غرام كي توصلي لهذاك لو تري او فيها واحد لو تري هذاك لو تري زيدي كمليه معاها الزيت نحي هذيك لا مارغارين ومن بعد كيليها 3 كيلات تاع سميد بسيه مليح بهذاك الزيت وهذيك لا مارغارين من بعد بخيه بالماء حطي العجينه نتاعك ترتاح. من بعد هذاك الغرس نتاعي نتاني نقيه. وتاني ننصح كل سيده ما تشريش هذاك اللي يكون واجد مرحي وكل اشري نتاع البطانه نحيلو العظم نتاعو ورحي 2 قطران اقليلو الجنجلان لوحي فيه الجنجلان وشويه تاع قرفه تاني مرحيه وعجنيه بشويه ماء ومزهر ما تكثريش المزهر فيه. من بعد ولي استعمليه ثاني اعجنيه بشويه تاع لا مارغارين وحطيه. من بعد واش تستعملي احكمي كيما دوكا حنايا بكري زمان نشفى على ما الله يرحمها دير قرصه كبيره دوكا ديري قرصه صغيره. احكمي هذيك العجينه كيما دوك تاع 500 غرام ديريها على 2 قرصات. بعد واش نستعمل نحكم نفرش البلاستيك فوق طاوله نحكم ندير هذيك القرصه متوسطه. من بعد نزيد واش نستعمل الغرس هذاك نزيد نحلو فوق البلاستيك ونحطو فوق هذيك العجينه نزيد نقرص قرصه اخرى تاع عجينه ونحطها نقفل الساعه الاحراف. ومن بعد بيدي بالكف تاع يدي نحل شوي هذيك العجينه. من بعد نحكم بالحلال نفرش البلاستيك وندير الحلال ونحل نخليها حوالي 3 سنتيمتر ولا 4 3 سنتيمتر ما يجيكش هاي ولا 4 سنتيمتر. من بعد واش نستعمل نحكم كيما دوكا اللي تعود ذكيه ما تحليهاش مدوره حليها مربع كاغي على واه باش من بعد كي تحطي الطابع هذاك ما تنحيش خلاص هذوك كيما نقولوا حنايا لا يقعدوا لي شويت هذوك من بعد تحصل فيهم كيفاش دير لهم. كاينين اخرين هي بسهوله كي ديري لاباط كيما عطيتها لك راهي تنح لك الغرس وحده والعجينه وحدها. من بعد نطبع انا هذاك البراج نتاعي نحكم تاني نعدلو مليح بالكف تاع يدي منه ومنه على كوتي نوجد كامل هذاك البراج تاعي حطيته في لو بلاطو ولا حطيته فوق الطاوله. دوك نروحوا للطياب. الطياب تاعنا واش نستعملو كيما دوكا اللي تعود عندها لا بلاط شوفونت فوق لا بلاط شوفونت ما يتحرق لك يخرج لك ورد يهبل. ايوا ما عندكش لا بلاط شوفونت نخرجوا الطواجن هادو تاني على النار هاديه. عندك طاجين تاع كيما نقولوا حنا تاع النحاس كيما تاع منه ومنا في الغرب وكل يقولوا لك طاوه طاجين الطاوه. حطي الساع طاجين تاع الطين فوق الطابونه على نار هاديه وزيدي حطي الطاجين تاع الطاوه طاجين نحاس كيما حنايا هنا في الشرق نقولوا طاجين نحاس وحطي هذوك الحبات نتاع البراج تاعك. كاينين زمان بكري ينحيو شوي من هذاك الاحرش ويدهنوه من الفوق باش تجي الحبه هكا حرشه تجي حرشه كل ما كانش ما عادش دوكا يعني
مام كي طيبيها وكل انتي بعد تحكمي تنفضيها مليح باش تجيك مليحه. نحط انا هذاك البراش تاعي نحزوها كنحركوها كي نشوفها ولات حرشه دونك نعاود نقلبها راهي تلقايها دوغي كامل. بعد نطيب انا هذاك البراش تاعي نخليه في بلاطو يبرد تماما. من بعد نولي يعني صدقيني اختي ياسمينه انا ما يسلك نفوخ لك براجي راهو في الفم يدور. طيب ان شاء الله الاخوات يكونوا سمعوا الطريقه نتاع ان شاء الله وتستعمل الاخت هذه اللي طلبت هذه الكيفيه هذه. نعم كما قلنا بالنسبه لنوع كوكو تقدر تحطوه في العجينه ولا تحطوه في الغرس. اذا درتوه في الغرس لازم تبدلوا شويه لون تحمروا شويه هكذا باش يجي معاه وتخلط مع تخدم الغرس بشويه زبده وتزيد نواه كوكو. اذا كان حبيت ديرو في العجينه تخليه كيما راه غير دير كيما قلنا قداه كيلا هو نورمالمون 2 كيلات ونص. هو حنا ماشيين 3 كيلات لكن هنايا حدير 2 كيلات ونص والنص تكملوا بنواه كوكو. نعم ان شاء الله تكون سمعت الاجابه. يعطيك الصحه السيده فاطمه مشكوره. تحياتي لك وتحيه ايضا لكل المستمعين تاعنا الاكارم اللي كانوا معنا في المتابعه. باذن الله تعالى نلقاهم الاسبوع المقبل.